ورجعت لكم في الجزء الثاني. معاكم المهندس سعيد نبيل، مهندس انشائي. كنت اتكلمنا في الجزء الاولاني كان المشاكل اللي احنا حليناها في العمدان. عملنا الوقت عليها خرسانه، خرسانه للعمدان، معالجه فايبر مع كنكاري زيرو ومع الاضافات الكيميائيه. وعملنا الخرسانه. بعد ما عملنا الخرسانه عالجناها، وبعدين عملنا طبقه الياسه النهائيه، طبقه الياسه الاخيره. هاي. وحاليا بقى شغالين في السيراميك. هوريكم السيارة لسه ما اتشطبش طبعا، عشان هيبقى طبعا لسه الفواصل ما اتشطبتش. لكن ده السيراميك باللون الجديد بتاعه، ولما يخلص هنزل لكم الجزء التاني. شكرا.